عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة من خفايا التاريخ الدرامية. وأقول المقدمة المعتادة أنه في التسعينيات كنت قد أعددت مشروع تحويل التراث إلى دراما، أقوم بتجميع المادة التاريخية الخاصة بشخصية أو بموضوع معين، ثم أحولها إلى قصة، ثم أحول القصة إلى سيناريو، وأحاول أن أجد من يقوم بتنفيذها وإخراجها وإنتاجها، ولم أجد. ونشرت بعض هذه القصص في حواء والأخبار والأحرار والأهالي والعالم اليوم إلى آخره. اليوم وقد مضى قطار العمر، نقرأها عليكم. لماذا؟ لنقدم وعيا للناس، لأن هناك من يعيش بيننا ويحلم بتطبيق الشريعة، يظن أن الشريعة تحتاج إلى تطبيق، لا يعرف أن الشريعة كانت مطبقة من أيام أبو بكر لغاية آخر خليفة عثماني، وأنها كانت شريعة ظالمة، وأن الشريعة اللي بتكتب في كتب الفقه ديت لا صلة لها بالواقع. الذي كان يطبق هو ده التطبيق للشريعة اللي يقوم عليها السلطان أو الخليفة والقضاة الأربعة بتوع الشرع، يعني أكابر المجرمين من الخلفاء والسلاطين ورجال الدين. وده كان الضحايا بتوعها المستضعفون، كان المستضعفون في الأرض هم الضحايا. نحن نهدف بهذا إلى التوعية، عشان تعرفوا أن الشريعة دي اللي انتوا بتطلبوا تطبيقها هي المكتوب منها من كلام نظري، ده مخالف تماما لدين ربنا القائم على العدل والإحسان والسلام والحرية والديمقراطية المباشرة إلى آخره والرحمة. والتطبيق اللي هم عملوه بدون الكتب الفقه النظري ده كله ظلم وسفك دماء، وكله خلي بالك من الآخر كده everything is for money، كله عشان الفلوس يا أخي كله عشان الفلوس. من أول أبو بكر لما قتلوا عمر، وده هنتعرض لها بعدين مش دلوقتي كله عشان الفلوس، ولغاية دلوقتي سيسي كله عشان الفلوس، الجيش عشان الفلوس، كله عشان الفلوس. فالسلطان عشان خاطر يجمع الفلوس أو الخليفة عشان يجمع الفلوس لازم يحتاج واحد حرامي، فالحرامي اللي بيجيبه هو بيسرق. في العصر المملوكي بقى اللي احنا عايشين فيه دلوقتي بالقصة بتاعتنا دي، اللي هي انا كنت كده نشرها بعنوان لك يوم يا طبلاوي. العصر المملوكي، السلطان المملوكي بيحتاج الى ناس زبانية له، حرامية، يجمعون اول حاجة اللي بيصل الى وظيفة حتى من القضاء لابد يدفع رشوة، وبعد ما يدفع رشوة بقى هو بياخدها من الناس. يعني إذا كان دفع 1000 دينار فهو بيجمع من الناس 50,000 دينار، وبين سلطان يعزله ويجيب واحد تاني وهكذا. ونفس الحكاية بقى في الوظائف الديوانية، يعني الوظائف الديوانية زي الاستدار زي كذا، اللي هي وظائف الديوانية غير الوظائف الشرعية أو الدينية. فبيحتاج السلطان إلى واحد حرامي يسرق له، وبعدين هو بعد شوية ما يزهق منه يروح جاي مصادر أمواله ويجيب واحد تاني. فالأصل هو السلطان. لما تعرف بقى إن الحرامي ده اللي هو في الوسط اللي هو بيسرق باسم السلطان وبدي جزء للسلطان والباقي بيخبيه، لما تعرف إن الحرامي ده عنده ملايين، أمال السلطان كان عنده إيه يا عمنا الشيخ؟ طيب خلينا نشوف بقى الأخ ابن الطبلاوي. خلي بالكم احنا تعرضنا لما كنا بنتكلم في حلقة سابقة عن جمال الدين الاستدار جاء ذكر ابن الطبلاوي. طيب نخش بقى مع ابن الطبلاوي هنا، واحنا عندنا تو ابن طبلاوز احمد واخوه. احنا اخوه بقى اللي هو كان شهد جمال الدين الاستدار، لكن احمد بقى اللي هو الاخ الكبير احمد ابن الطبلاوي ده بقى مشكلة كبيرة قوي. شوف خلي بالك،
هنجيب الكلام وبالتواريخ، واحنا بكده بننقل من كتاب السلوك للمقريزي اللي هو كتاب في الحوليات التاريخية التي تسجل الأحداث بالحول وبالشهر وباليوم، ومن أعظم الكتب كتب السلوك للمقريزي. واحنا بننشر منه دلوقتي لا مؤاخذة، ما اعرفش ده هتذاع وقت ايه، بس احنا بننشر كتاب رائع جدا، ارجو كده ان يكون رائعا جدا، اللي هو يعني تطبيق الشريعة، شريعة أكابر المجرمين في عهد السلطان بيرس باي. ماسك يعني كل حاجة باليوم، بيعملوا إيه وإزاي السرقة والقتل وكل المصايب ديت يعني. المهم، خلينا هنا مع الشيخ شهاب الدين أحمد ابن الطبلاوي أو الطبلاوي. في 21 رجب 810 أمر السلطان باعتقال والي القاهرة حسام الدين. والي القاهرة اللي هو مدير الأمن. طبعا مدير الأمن طبعا حرامي وبياخد بالناس رشاوي إلى آخره، فالسلطان أمر باعتقاله مش علشان خاطر إن هو حرامي، لا، عشان خاطر يولي واحد تاني مكانه. التاني ده هيدفع فلوس عشان خاطر ياخد الوظيفة. فأمر السلطان باعتقال والي القاهرة حسام الدين وصادر أمواله وعين مكانه أحمد ابن الطبلاوي. ده أول ظهور لأحمد ابن الطبلاوي في 15 ذي القعدة 811، يعني بعد كده بسنة ونص تقريبا. أصبح أحمد كان أحد الظلمة السابقين يعيش أيامه الأخيرة يقاسي الذل في محنته، ويقوم بإذلاله ظالم جديد هو جمال الدين الاستدار. طبعا جمال الدين الاستدار اللي هو تعرضنا له قبل كده، واللي كان وشى بابن يعني اللي كان وشى بيه كان ابن غراب، اللي هو كان كاتب عند جمال الدين الاستدار، وقلنا الكلام ده قبل كده. وبعدين ابن غراب خد وضعه وبتاع، وبعدين جمع اموال، فجه السلطان راح برضه شايله وعذبه عشان خاطر ياخد منه امواله. فالظالم السابق هو ابن غراب الذي كانت له صولة في أيامه حين كان وزيرا يتحكم في السلاطين، وبعد أن غربت شمس نفوذه أمر السلطان بأن يتسلمه صاحبنا ابن الطبلاوي والي القاهرة ليقوم بتعذيبه. يعني الوقت لما تولى ابن الطبلاوي أصبح مدير الأمن أو والي القاهرة، راح مديله بقى ابن غراب اللي كان وصل في وقت من الأوقات إن هو كان بيتحكم في السلاطين. ده قصته كبيرة قوي ممكن نتعرض ليه فيما بعد. فسلمه له، قال له يعني عذبه لما تطلع منه الفلوس اللي هو عينها. وقد قام ابن الطبلاوي بالمهمة خير قيام. خلي بالك، هو لما بيعذب واحد وطلع منه فلوس وياخدها، مش بيودي كلها للسلطان، هو بيعمل منها شوية يعني. وخلي بالك ان ده اللي بيحدث، يعني الاتفاقات اللي بتحدث بين العسكر والناس السابقين، يعني هات 50-50 او 80-20 يعني. المهم العسكر هم بس العسكر بتوع اليوم دي اوسخ من العسكر بتوع زمان. المهم قام ابن الطبلاوي بالمهمة خير قيام الى ان لفظ الوزير السابق ابن غراب انفاسه تحت التعذيب، واخرجوه ميتا من دار ابن الطبلاوي يوم الاربعاء اول ذي الحجة 811. قعد يعذبه لما مات، وخد منه طبعا الايه كل اللي يقدر عليه من الفلوس. فأدى ابن الطبلاوي المهمة خير خير مهمة. طبعا أدى المهمة بتاعته، فالسلطان طبعا شاب ان هو يعني لازم يعني خد شوية فلوس يعني في السكة، فعزله. في 10 ذي القعدة 812 يعني بعدها بسنة تقريبا، وولى مكانه أحد الأمراء المماليك. لكن ابن الطبلاوي راح للسلطان وقال له يعني معلش، وانا اقدر وانا اجيب لك وانا اقدر اجيب لك كذا وكذا. فعانوا السلطان متوليا للقاهرة. ايه متولي القاهرة؟ بالك من بوابة المتولي اللي هو كان بيقعد يتولى الداخلين للناس، يفتشهم البضائع الى اخره. فكان واحد هو كان متولي للقاهرة في الموضوع الفلوس والضرائب والحاجات دي،
ويقوم بمصادرة الأموال وجمع الضرائب والمكوس، المكوس اللي هي الجمارك. وبعدين عشان خاطر السلطان يرضى عنه اجتهد ابن الطبلاوي في إرضاء السلطان وأنهمك في ظلم الناس، ويصدر قوانين ويفرض على الناس فلوس وغرامات، حتى السلطان انبسط منه فعينه كاشفا. الكاشف في الوقت ده يعني الحاكم يعني، وعمله حاكم على الشرقية، كاشف للقرية. وكلمة كاشف يعني كاشف التراب، يعني اللي بيعرف الأراضي الزراعية دي إيه ودي إيه ودي إيه ودي اسمه كاشف. فده طبعا مصطلحات العصر المملوكي. وبعدين طبعا لما يروح بقى ابن الطبلاوي يروح في الشرقية عند بلديات يعني من الشرقية، فاللعيبة مش حد حاسس، فقعد يعني يظلم في الناس زي ما هو عايز، لغايه لما ريحته وصلت للسلطان. فبرضو السلطان يعني مل من ظلمه، فأمر باعتقاله. يعني السلطان سابه لغايه لما جمع فلوس اللي يدرى عليه، وخد منه فلوس وقال لي اعتقلوه. وبعدين سلمه للوزير اللي هو ابن البشيري ليتولى تعذيبه وعقابه. نفس الساقية يا أستاذ. في ليلة الخميس 27 ذي القعدة 814 ضرب السلطان عنق ابن الطبلاوي بنفسه، بل قتل السلطان امرأة ابن الطبلاوي لأنها كانت تأتي إليه في السجن، وأمر بأن يوضعا في لحاف واحد وأن يدفنا معا في قبر واحد. المقريزي وكان بيعيش في الوقت ده يعني في كتابه السلوك يقول لك إن الناس استراحت من ظلمه وفسقه وعتوه لما أمر. بالك إن السلطان هو اللي قتله بنفسه. لكن المشكلة إيه بقى؟ إن أخو أحمد بن الطبلاوي اللي هو علي بن الطبلاوي ديت، يعني هي عيلة وسخة لا مؤاخذة يعني، لم يتعظ بنهاية أخوه الكبير أحمد بن الطبلاوي. الأخ علي بن الطبلاوي قعد يجري علشان خاطر يكون والي يعني مدير أمن القاهرة، فتولاها في 2 ربيع الآخر 821، وقعد يجمع أمواج ومارس الظلم إلى نهايته، لغاية لما منع الناس من دفن موتاهم إلا بإذنه. خلي بالك في حاجة لازم ناخدها كده في السكة، يعني الأديان الأرضية يملكها أصحابها، وهم اللي بيخترعوا التشريعات وهم اللي بينفذوها. يعني دين الله اللي هو الإسلام اللي من أول آدم لغاية خاتم النبي محمد عليهم جميعا السلام، أنت بتتبع وبتجتهد في التطبيق في حدود الكلام اللي قاله ربنا. أما الدين الأرضي، أي دين أرضي من سنة وتشيع وتصوف وكاثوليكية وبجنجانية وبوذية إرخ رخ رخ رخ، دي أديان ملاكي يملكها أصحابها، بيعملوا وحي حدثنا فلان عن علان عن تركان كذا كذا، وبيعملوا تأويل لآيات ربنا، ويقول لك دي منسوخة ودي مش منسوخة، ويعملوا بالتلفيق وبالافتراء دينا جديدا. وبعدين يجي اللي بعديه يختلفوا معاه، وكل واحد بقى، لأن طبعا دين ملاكي كل واحد بيخترع اللي هو عايزه. وبعدين أهم شيء بقى التطبيق أي واحد مع سلطة يقول اللي هو عايزه، حتى لو كان زي ابن الطبلاوي ده اللي هو يمنع الناس من أن يدفنوا موتاهم إلا بإذنه لغاية ما يدفعوا له فلوس. والقضاة الأربعة موجودين وموافقين، ما هو دين ملاكي يابا. طيب يا سيدي ماشي أوكي. هقول لك يا سيدي وزاد ظلمه حتى ضربه السلطان بالمقارع. المقارع ديت يعني حاجة صعبة أوي في الضرب. ثم عزله وضربه مرة أخرى في 11 جمادي الآخرة سنة 823، وأشهره في القاهرة. طبعا التشهير أو التجريس كان من ضمن العقوبات. يركب الواحد على حمارة ممكن بالمقلوب وبصورة مزرية، والناس تجري وراه تسقف له. وخلي بالك المضحك ايه؟
ان الواحد من دول اللي بيشتغل عنده سلطان، لما السلطان ينعم عليه بوظيفة وخلع عليه بالوظيفة، يعني لبسه لبس التشبت على الوظيفة، ساعات بيطلع في موكب راكب فرس بكنبوش من الذهب، سرج من الذهب، والناس تمشي وراه تسقف له. واذا حدث وعزل السلطان بيضربه وبيركبه، مش بقى على فرس، على حمار وبالمقلوب، والناس تضرب فيه. يعني هو في موكب رايح وموكب جاي. هو ده اللي كان، ودي الشريعة اللي كانت موجودة. فهنا صاحبنا ده ضرب في 11 جمادي سنة 823، وأشهره السلطان في القاهرة عاري البدني، يا نهار اسوح، على حمار، إلى أن تسلمه زبنية السلطان ليعذبوه ويستخلصوا منه الأموال. طبعا هيقولوا أنت معاك فلوس؟ يقول لك ما معيش. طيب اتصرفوا معاه. هو ما كانش ياما طبعا تعذيب بالكهرباء يا اخوان، بس تعذيب بالكهرباء ده سهل قوي بالنسبه اللي كان بيحدث ايامها. بس ياما كان بعد، يعني كانت التكنولوجيا البدائيه في التعذيب لم تصل اليها يعني المانيا او البلاد اللي هي مشهوره بالات التعذيب، يعني بصنوع آلات التعذيب. السلطان عارف ان مع التعذيب ده ان الاخ ابن الطبلاوي علي ابن الطبلاوي لسه برضه عندي فلوس مخبيها، وأنه لن نأخذ منه إلا بالحيلة. فأوعز إليه أن يتولى ولاية القاهرة. في نظر قالوا يعني يقولوا له إن هو ممكن احنا نخليه يرجع يبقى والي للقاهرة، بس يدفع رشوة. إيه هي الرشوة؟ 1200 دولار دينار. فطلعوه من تحت التعذيب وعينوه تاني والي القاهرة، وبعدين قال لك هسترد هذه الأموال. لكن بعد لما وصل للوظيفة ديت ودفع كذا كذا، وجاه سلطان عرف ان معاه فلوس تانية بعد الحاجات اللي دفعها، عزله تاني. واهم شيء ان كانوا كل شوية يوليه ويعزله ويضربه، ويوليه ويعزله ويضربه، ولما يوليه يعمل له زفة، زفة تكريم، ولما يعزله يعمل له زفة، زفة تجريس. وهو ده كان الحال. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.